القصة من لندن. الباحث في مؤسسة كوليام لمحاربة التطرف صلاح الأنصاري. سيد صلاح، أهلا بك في استوديو الحدث. وحقيقة هذه نقطة مهمة، أنه المعلمين يستغلوا تأثيرهم على الطلبة لتجنيدهم لصالح خدمات إرهابية. تفضل. ارحب بحضرتك الاول وبالساده المشاهدين. طبعا بس هي معلومات بدائيه عن عمر حق. عمر حق ليس مدرس يعني مؤهل لسوق العمل في المدارس الحكوميه. هو كان بيدرس للاسف في اماكن يعني غير رسميه. استغل وجوده في بعض المساجد، مدارس ملحقه بالمساجد، ومدرسه اخرى يعني مدرسه غير حكوميه، هي مدرسه اهليه. كانت الأساليب لتعيين المدرسين فيها يعني لم تراعي الإجراءات اللي موجودة جوه البلد، خصوصا في تدقيق في رعاية حقوق الأطفال. ولذلك احنا هنا بنشدد على ان اهميه الفرونت لاين وركر، الناس اللي هم بيكونوا بيتعاملوا بشكل مباشر، المدرسين، الاطباء، المجتمع المدني بصفه عامه، في عمليه منع الارهاب من البدايه. هذا بدلا من ان يمنع الارهاب هو كان يجند هؤلاء الاطفال للاسف الشديد. يعني عمر، لانه هذه نقطه مهمه. عمر هو ليس معلم مرخص له بممارسه المهنه داخل بريطانيا. ليس لديه اي رخصه، ليس لديه تعليم، وهذا ما يثير الشك اصلا يعني في حواليه، او ممكن يشير لنا ان شخص واحد عمره 25 سنه تعليمه يعني في الشباب اقرانه بيكونوا مؤهلين افضل لسوق العمل جوه بريطانيا، لكن واحد زيه لم يحصل على التعليم الكافي، فبالتاكيد عنده مشاكل ماديه. كونه نشأ هنا وتربى هنا ولم يحصل على تعليم كافي، اضطر يعمل عمل التعليم يعني او العمل في المؤسسات المساجد او المدارس الاخرى. كان يدرس ماده الدراسات الاسلاميه، هي يعني دخلها غير كافي، فبالتالي هو عنده مشاكل اقتصاديه يعني. ولكن هنا ايضا مسؤوليه على الاسر. سيد انصاري، هذه الاسر اللي دفعت باطفالها انهم يجلسوا ليكونوا تلاميذ لعمر حقي، وهو كان يعرض عليهم مشاهد لقطع الرؤوس وتنفيذ العمليات الارهابيه. والله هو المشاكل، وبصراحة هو يعني المسؤول الأول هي المساجد التي أتاحت له الفرصة من البداية. المدارس أيضا المدارس الخاصة الإسلامية، هي مدارس إسلامية خاصة التي لم تراعي من تستأجره للعمل داخل أروقتها. شخص غير مؤهل للعمل، ليس لديه أي زي ما بنقولوا عندنا السكيورتي تشيك مش موجود عنده، محدش عارف ده جاي من أنهي خلفية. أيضا يعني شوف الإشكالية الكبرى، احنا هنا في المساجد او في المدارس الحكوميه لا يعمل اي مدرس حتى لو كان مرخص له بالعمل وحده داخل الطلاب، لابد ان يكون معه معلم مساعد حتى يضمن الشفافيه، يضمن ما يتم تدريسه لحمايه التلاميذ. هذا الشخص استطاع ان ينفرد بتلاميذ عمرهم من 11 سنه وحده في المساجد وفي هذه. يعني دعني أعرج سريعا على تفاصيل القضية سيد أنصاري، إنه ما هو وضع الطلاب اللي كانوا يتتلمذوا على يد عمر حقي، واللي ربما تلقوا تدريبات وجرعات ربما فكرية لتطبيق نهج داعش وتنفيذ عمليات إرهابية؟ هو ما فيش تفاصيل عن الطلاب طبعا لحماية خلفيتهم، لكن هم كلهم معظمهم في منطقة شرق لندن. منطقة شرق لندن منطقة يعني كثيفة جدا بالإثنية أو العرق المسلمين اللي جايين من شرق آسيا. ما عندناش تفاصيل كافية عن هم منين أو وضعهم الاجتماعي، لكن للأسف الشديد اللائمة الكبرى تقع على هذه المساجد التي ليس لديها وسائل ولديها سياسات معينة لتعيين الشخص المناسب. خطوة إلى الأمام هل يمكن أن تتخذها بريطانيا فيما يخص التعليم في المساجد أو حصص الدروس الإسلامية داخل مساجدها؟ هو فعلا حصل. بدأت في اقتراحات ان كل المدارس الملحقه بالمساجد، المدارس الاسبوعيه، تخضع للاجهزه الرقابيه العامه التي تراقب على التعليم العام، وهي
جهة تسمى بأوفستيد. فالآن هذه خارج الرقابة، المدارس ملحقة بالمساجد غير مراقبة إلى الآن. لكن الخطوة التي يعني شرع لها أن الأوفستيد يتقدم وفي إجراءات لتعيين المدرسين، المناهج التي تدرس. لكن المشكلة أيضا أكثر تعقيدا، لأن في مشكلة ثانية اللي هي التعليم الخاص. هو 1 to 1. يعني ساعات الناس بتروح تودي أبنائها لأشخاص غير خاضعين أيضا للرقابة وغير موجودين في. نعم. صلاح الأنصاري من مؤسسة كول يوم لمحاربة التطرف، أشكرك جزيلا.